مش دايما الناس اللي عندها دموع في عينيها يبقى معناها حزن. ممكن جدا يبقى عندهم جفاف في العين. ايه هي اعراض جفاف العين؟ تحس باحمرار، تحس ان في حرقان في عينيك، نحس ان احنا دايما عايزين نهرش في عينينا، او ان كأن في جسم غريب في العين، او حاجة بتشكشك في عينينا. ممكن في ناس يوصل معاهم لزغللة، او ان ما يبقوش شايفين كويس ويفتكروا ان المشكلة في ضعف نظر، لكن تبقى المشكلة في جفاف العين. في كمان ناس ممكن الموضوع يوصل معاهم لصداع. جفاف العين بيزيد قوي مع الناس اللي عامله عمليات ليزك، الناس اللي بتقعد كتير قدام الكمبيوتر، وكمان على حسب الجو، لما بيبقى الجو جاف او هوا تكييف مثلا. طب ليه بيبقى فيه دموع كتير؟ الدموع بتاعت عينينا بتطلع من غدد مختلفة، والكواليتي بتاعها او الجودة بتاعتها بتبقى مختلفة. فلما الدموع الاصلية اللي فيها مفروض زيت بيرطب العين ما بتقدرش تطلع، كرد فعل لده بتبدأ حتة تانية في العين تطلع دموع كتير قوي عشان تحاول ترطب العين. بس الدموع دي ما بيبقاش فيها زيت، ما بتبقاش بنفس الكواليتي، ما بتقدرش تعمل نفس الفايدة او الفانكشن، فبالتالي ما بتعملش ترطيب للعين. طب ايه الحل لجفاف العين؟ هي القطرات بتاعة ترطيب العين. القطرات دي كلها اغلبها كويسة، بس بتفرق في حاجات بسيطة. بيكون في نوع فيه مواد حافظة، في نوع ما فيهوش، في نوع بيكون مفعوله اطول شوية من نوع تاني. تعالوا نشوف امثلة للقطرات دي. في النوع اللي هو زي الريفرش بلس، ده من الحاجات الكويسة قوي اللي بتستخدم مرة واحدة، بيجي في امبول كده، وده بيبقى حلو للناس اللي عاملة عمليات ليزك او اللي محتاجة تستخدم القطرات اكتر من 4 أو 5 مرات في اليوم. ليه؟ لان ده ما فيهوش مواد حافظة، فبالتالي امان ان احنا نستخدمه كتير. لكن لو في مواد حافظة بيبقى الاحسن ان احنا ما نستخدموش اكتر من 4 أو 5 مرات في اليوم. النوع التاني اللي زي السيستين والسيستين الترا. السيستين الترا من الحاجات الكويسة قوي قوي اللي بيبقى مفعولها ممتد، ودكاترة كتير بيحبوها. في انواع كمان عامله زي المرهم او الجل اللي ممكن نحطه بالليل لو مش بيضايقنا يعني، وده طبعا مفعوله بيبقى ممتد جدا. نقدر نسال الصيدلي على النوع اذا كان ده ممتد ولا لا، واذا كان في مواد حافظه نقدر نستخدمه مرات قليله ولا لو محتاجين مرات اكتر. انا بخلي كله دايما معايا وبنوع ما بينهم. القطرات دي امان ومفيش منها اي مشكله خالص نستخدمها عدد مرات كتير. اهم حاجه ان عيننا دايما تكون مترطبه. الحاله الوحيده اللي هي لو حد عنده المياه الزرقاء او الجلوكوما، ده لازم دايما يستشير طبيب، ويبقى استخدام القطرات دي بحذر تحت اشراف طبيب.